नमस्ते। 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 किधर से आए लोग, आप किधर गए? Namaste. Is the cave from here? Yes, but there's no one there. Last time there was a Baba. We all sat and meditated. We entered a new dimension. We were all stars. Thousands of us, performing an infinite dance, smiling, watching the people in their joy and their pain below. This is not real, right? Real? What is reality? This physical world is just a reflection. Your inner world is the reality. What's in your mind is your reality. The light, the reality of your mind. That's all there is. The world is your mind, the inner world. يا زلمة، امبارح عملت لي شقفة $100، بس شو النيكة؟ راحت كلها على شاشة سيلولار. ما انت عم تعمل هيك بحالك. هذا شو تعمل لي ليك؟ خيي هذا عم تكب مصرياتك على اساس هبل. دايما هيك انت. خيي رح انا ورا هالشغل دفعت دفعة اولى بيت. هلا عم بسط للسكن، عارف حالي بعد 30 سنة بيت مقمع. bro، زار من اجى امبارح. مين؟ شو بدي ادفع ما غيره. wow. وين هيدا النور بده يجي هو. هيدي اللي شفناها بالكافيه. ربوعة، happy birthday يا حلوة، انعاد عليك يا حلوة. مشرفك. ها شو بيك بعيدك فقستيها؟ لا لا مش فاقس. قد صار عمرك يا بطة؟ الو رد علي، شو بيك فقستيها؟ مشرفك please. شو في، شو صاير؟ ما في شيء خيي، صار عمري 30. ايه؟ بعد بزيت الشغل وبزيت العالم وزيت الوجوه وزيت الكوكتيل، ما بعرف ما اتركهم. يا خيي هيدي الحياة، هاي الحياة. أول شيء العمر كله حبيبتي، ثاني شغلة ما هي 8 ساعات تقضيهم بالشغل، بعدين بدك اياه بتعمل، بتصير حمامة سلام، بتطير. مرحبا. أنا عردك شو بشعة. wow عن جد، كيف معقول يكون في شي طالع من الأرض هالقد بشع؟ كيف؟ اختك شو تفه، يعني ما بعرف، يعني ما خرا، انت خرا، يعني ابشع شي على الكرة الأرضية في الخرا، وانت اعلى level بعد. كيف انسان طبيعي؟ ما بعرف شو اللي جابك على اوضتي اصلا، ليه جبتك على اوضتي؟ ما خرجت تكوني محل ولا محل. sorry على الازعاج، بس انه بوجود مثلك هيك، انه انت كتير حلوة، ما بعرف، عن جد كتير حلوة انت، يمكن احلى شي شايفه بحياتي. بعدين بس اوعى الصبح طلع على هيك شي هالقد حلو، كتير حلو. يعني بعرف غلط اقولها، بس انه بحبك والله، بحبك.